السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم نديرو موسكوتشو بذوق الشوكولاتة. الحاجه الاولى اللي نبدو بها دائما هي السكر مع البيض. هنا درت كاس سكر في حوالي 250 ملل مع 3 حبات بيض، نكمل نخلطهم بالخلاط الكهربائي. بعد ما خلط البيض مع السكر نضيف كأس زيت ونضيف كأس حليب ونضيف حوالي نصف ملعقة صغيرة فانيلا، ونكمل نخلط بالخلاط الكهربائي. بعد ما خلط كل المكونات نضيف كأس ونصف طحين ونضيف عليهم 2 خميرة كيميائية. دروك نكمل نخلط بالفوي حتى يتجانس الخليط. من بعدها نزيد 3 ملاعق كبار كاكاو. ونكمل نخلط بالفوي حتى يتجانس كل الخليط. هنايا نكملو نخلطو، اذا كان خاصها شويه فرينه نزيدو حتى يولي القوام تاعها كيما راكم تشوفوا هنايا. دابا نجيبو المول، كل واحد المول تاعه اللي عنده. انا عندي هذا المول، وثاني عندي شوكولا ها هي. دروك نحط الخليط غير نصف فوق المول، غير نصف تاعه. بعد ما حطيت خليط دروك نضيف هذيك الشوكولا فوق هذاك النصف تاع الخليط كما هكا بطريقه كما راكم تشوفوا. دلوقتي نزيد نكمل نصف الخليط الثاني فوق الخليط الاول والشوكولا. نحاول نحرك المول باش يتجانس الخليط وندخلوها في الفرن على درجة حرارة 180. بعد ما خرجوها من الفرن نزينوها على حساب كل واحد عنده. نتلاقاو في فيديو اخر مع وصفة جديدة. مع السلامة.